السلام عليكم الاخوان. اليوم ان شاء الله بحول الله غادي نهضروا على batterie نارفا باذن الله تعالى. غادي نعطيكم بعض المعلومات عليه والاسئلة اللي كطرحوا بزاف على هاد ال batterie فارتا. الاخوان، واش مزيان؟ كيدير في السوق؟ واش اغلبية الناس كيستعملوا هاد فارتا؟ كما كتشوفوا معايا الاخوان، هاد فارتا اول حاجة نهضر عليها الاخوان، ما كترجعش في ال retour، قليل في تترجع في ال retour. شنو هو ال retour الاخوان؟ هو انه ال batterie فاش كيتي مولاه كتعطيه garantie معاه، garantie فيه عام، الا ما كملش العام كيردو لك ضروري خصك تبدلو ليه. هذا هو ال retour الاخوان. يعني هذا الاخوان قليل فين تيرجع، كيرجع البنادم اللي عنده شي موتور مدقدق، عنده شي طوموبيل فيها شي موتور مدقدق بزاف، كيضرب ليه واحد 9 شهور بحال هكاك، 10 شهور تقريبا، 8 شهور بحال هكاك، 9 شهور بحال هكاك. كما قلت لكم، اذا كان عنده الموتور مدقدق بزاف في الطوموبيل هي فين تيرجع، اما الاغلبية ما كيرجعش. يعني هذا الاخوان هاد فارتا qualité مزيانه. وكاين شي باتريات مزيانين، ولكن هاد فارتا هي الاولى دابا عالميا تقريبا. هاد فارتا، عندك هاد فارتا وبوش، بوش في ال d'origine نتاع فرنسا، حيت كاين هاد بوش تيعمر غير في كازا، تيتقاد في كازا. كما قلت لكم الاخوان، واخا عنده هادو ناقصين هاد l'ampérage سميتو la puissance، كما كتشوفوا معايا 70 في l'ampérage، في la puissance عفوا، و l'ampérage 640. كاينين باتريات اخرين واخا ما معروفينش ولكن qualité مزيانه، عندهم كثر، بحال شي باتريات اخرين عندنا بلا ما نذكروا الاسم ديالهم، فيهم 75 وهنا فيه 750 كما كتشوفوا معايا. في هاد les différences هادو كما كتشوفوا مع هاد E 13، في هاد les différences، ولكن راه مزيان في L 3 هذا ديال المازوت كما كتشوفوا معايا. وبالنسبة لواحد ال commentaire، واحد السؤال كان كتبوا لي واحد في ال commentaire، واحد السيد من المتتبعين قال لي اودي فارتا راه ما فيهاش سميتو، ما فيهاش التاريخ ديالها، التاريخ الاصدار. متفق معك، ما كيطبعوش هما في فارتا التاريخ ديالهم، ولكن فاش كيعطيونا الورقة باش تلبيع كيطبعوا لك التاريخ امتى خرج هاد ال batterie. دابا اي commande كومونديتي في هاد ال batterie كتجي الشركة كتعطيك الورقة في ال série ديالو، حيت هذا فيه واحد ال série ديالو. باش نشوف الاخوان فين كاين، راه كاين غير هنا، بلاتي، ها هو، بلاتي، عفوا، ها هو هاد ال série. دابا كل batterie فيه ال série ديالو، هانتوما في هاد كما كتشوفوا معايا، هي 536209. هانتوما الاخوان، هادو كل batterie فيه ال série ديالو، هذا 9، كاين هنا في الاخر 10، كاين 11، كاين 12، كل batterie وال série ديالو. داك ال série تيكون 11 شهر امتى خرج ال batterie. داكشي علاش نعرفو حنا ال batterie شحال ضرب، واش شهر ولا شهرين في ال dépôt عاد جابو لنا، ولا 3 شهور، وشحال تيبقى عندك في المحل. كما قلت لكم الاخوان، كان هذا هو الفيديو الاخوان، والسلام عليكم.